السلام عليكم، اهلا بكم متابعي قناتنا قناه النشره الطبيه في حلقه جديده. والنهارده هنتكلم عن دواء سيتاتومين لعلاج الاكتئاب والوسواس القهري. ما هي دواعي الاستخدام وما هي الاثار الجانبيه؟ ده اللي هنعرفه مع بعض في الحلقه دي. ولكن قبل الدخول في الحلقة لا تنسي الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حتى يصلك كل جديد. ولو اعجبك الفيديو أو استفدت منه بمعلومات لا تنسي دعمنا بلايك أو مشاركة للفيديو. دواعي الاستعمال: الوسواس القهري افكار ووساوس متكرره تدفع المريض الى القيام بافعال قهريه. القلق الاجتماعي: الخوف الشديد من التعامل مع الناس أو التصرف أمامهم مما يعيق سير الحياة الطبيعية. متلازمة ما قبل الطمس: مزيج من الاضطرابات النفسية والجسدية التي تصيب النساء قبل الحيض وتختفي الأعراض بعد عدة أيام. اضطراب الشره المرضي: الرغبة العارمة في تناول الطعام والعجز عن التوقف عنه وغياب الشعور بالشبع. الأعراض الجانبية: الغثيان، القيء، جفاف الفم، فقدان الوزن، فقدان الشهية، عسر الهضم، آلام البطن، الإمساك، الإسهال، الصداع، التهييج العصبي، القلق، الأرق، التثاؤب، تسارع ضربات القلب، زيادة التعرق، فقدان الشهوة الجنسية، صعوبة الانتصاب وتأخر القذف. موانع الاستخدام: الحساسية تجاه أي مكون من مكونات الدواء، تناول مثبطات أكسيتيز أحادي الأمين وحتى 14 يوم من إيقافه، تناول دواء بمزيد المضاد للذهان. احتياطات الاستخدام: قد تتداخل بعض الحالات الطبية مع تناول حبوب ستاتومين، لذا يفضل استشارة الطبيب في الحالات التالية. العلاج بالصدمات الكهربائية: تاريخ إصابة بنوبة قلبية، الإصابة بمرض الصرع، أمراض الجهاز البولي، أمراض الغدة الدرقية، أمراض الكبد والكلى، تعاطي المخدرات، الأطفال الأقل من 16 عاما، المرضى الأكبر من 60 عاما، أمراض الدم، أمراض القلب. الجرعات: علاج الكبار لعلاج الوسواس القهري: يبدأ علاج الوسواس القهري بجرعة 50 ملغ جرام مرة واحدة يوميا قبل النوم، ويمكن زيادة الجرعة 50 ملغ جرام أسبوعيا للوصول إلى الجرعة المنشودة، وأقصى جرعة يسمح بها هي 300 ملغ جرام يوميا. جرعات الأطفال لعلاج الوسواس القهري: يبدأ علاج الوسواس القهري في الأطفال بجرعة 25 ملغ جرام مرة واحدة يوميا قبل النوم، ويمكن زيادتها بمعدل 25 ملغ جرام أسبوعيا للوصول إلى الجرعة المطلوبة، وأقصى جرعة مسموح بها في الأطفال هي 200 ملغ جرام يوميا. هذه الجرعات للمعرفة ولا يمكن الأخذ بها دون استشارة الطبيب، إذ يعدل الطبيب الجرعة حسب عمر المريض وحالته الصحية. أعراض انسحاب ستاتومين: يؤدي إيقاف تناول الدواء المفاجئ إلى ظهور أعراض الانسحاب، لذا يلزم التدرج في سحب الدواء وتجنب إيقافه تماما فجأة. ومن أهم هذه الأعراض اضطراب النوم، الكوابيس الليلية، الهلاوس وأحلام اليقظة، الغثيان، الصداع،
الرعشة. ما العلاقة بين الستاتومين والنوم؟ قد يسبب تناول الدواء النعاس والرغبة في النوم كعرض جانبي، لكنه لا يعد منوما ولا يستخدم لعلاج اضطرابات النوم أو الأرق. هل يعد تناول الستاتومين آمنا في أثناء الحمل والرضاعة؟ يصنف الدواء ضمن الأدوية التي تسبب في تشوهات الأجنة وظهور العيوب الخلقية، لذا يفضل تجنب تناوله في فترة الحمل إلا أن كانت فوائده تفوق مخاطره، وخاصة في الأشهر الأولى من الحمل وقبل الولادة. وأيضا ينصح بتجنب تناول حبوب الستاتومين في أثناء الرضاعة، إذ يصل الرضيع جزء من المادة الفعالة مع لبن الأم. وإن كان لابد للأم من تناول الدواء، فيفضل تجنب تناوله قبل إرضاع الصغير بمدة كافية. متى يبدأ مفعول الدواء؟ يبدأ تركيز الدواء الفعال في الدم بعد 8 ساعات من تناول الأقراص، لكن يستغرق الأمر 4 أسابيع لتبدأ حالة المريض في التحسن، وفي بعض الحالات تستغرق 12 أسبوعا ليبدأ المريض في الاستجابة للعلاج. هل الدواء مخدر؟ لا يعد الدواء من المخدرات، فتناول جرعات كبيرة منه لا يتسبب بحالات الانتشاء، إنما يدفع إلى النعاس والنوم. وينصح بتجنب محاولة تناول جرعات كبيرة منه، إذ قد ينتج عن ذلك عواقب وخيمة قد تكون مميتة. ماذا أفعل إذا نسيت جرعة؟ تناولها في أقرب وقت تتذكرها فيه، وتابع جدولك الزمني في تناول الجرعات. أما إن كان وقت الجرعة الثانية قد اقترب أو أوشك، فتناول الجرعة الثانية فقط، ولا تضاعف الجرعة لتعويض ما لم تتناوله. تذكر أنك إن لم تشعر بالتحسن في غضون يوم أو 2 من تناول الدواء، إنما قد يستغرق الأمر عدة أسابيع ليبدأ مفعول الدواء في الظهور، والاستفادة الكاملة من الدواء تظهر بعد 3 أو 6 أشهر من تناوله. ونذكرك أيضا ألا تزيد الجرعة وتوقف الدواء من تلقاء نفسك دون استشارة الطبيب.